السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم سيف من قناة اي سي فو. جاكم بمقطع جديد من ماينكرافت. اليوم نلعب بيد وارز يا حبيبي، فان شاء الله نتعسون دعس تدعونا. okay، اول شغلة بيد وارز لازم تجي تشترك يا شباب. طبعا بالنسبة شباب، ما راح اروح اني على مود النصب ال emerald، ولازم اتخلص بسرعة من اللي يمي. okay، اي شخص هسه هاك راح اقدر ابنده او يتبند. يعني انا حصور، راح اشوفهم اياه، يعني هاي بيكسل قبل يبندوه، لا يبقوا ابد 30 يوم. Yep. okay، اول شغلة هسه لازم هذا نغطيه بلوكات عادية زائد بلوكات خشب، او ما راح اسوي بلوكات خشب، حزودها بلوكات endstone. Okay، الحمد لله. طبعا صار ساعة بس اريد اطب game واحد. تعرفون شنو game واحد؟ ما قدرت اطب، lag مستحيل. قلت انا مستحيل اطب، قلت مستحيل اطب قبل يست. ناخذ هذا 12 iron، ناخذ هذا. okay، طبعا كلها داعمة، وانا جاي احل اسوي مالتي ما ادري شنو ال clan خرا. okay يلا، مو مشكلة، شيل القلب حط الكلى، مو مشكلة. okay، خلي هذا. okay، نغطي الزبدة. okay، هسه نريد سيف. نوز زلمت باللغة الانجليشية. طبعا شنو انجليشية يا استاذ سيف؟ يا رب يا رب هذا ما يشوفني، يا رب يا رب. هذا ارجع مالته الهاي وافلشها تفلش موته. يا رب يا رب يشوفني، يا رب يا رب يا رب يا رب، يلا يلا، يا رب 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 ما يشوفني، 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 يا رب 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 يا رب. okay، ما شافني ما شافني. يا الله، you is die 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 كبير die. واحد يقدر يعمل بيضته خرب هو ولا راسه. طبعا هسه انا تخلصت من اللي بصفه، وهذا كل شيء مريح على مود يعني لحن يعني ما احس بالخطر الاتجاه يعني. okay، انا ملقلق انا ملقلق انا ملقلق انا ملقلق. اوه، عندي 7 diamond، 7 diamond، 7 diamond. راح اطور بيها السيف او ال forge. شكرا لك، شكرا لك. حسنا، خلينا نروح بسرعة بسرعة بسرعة. let's go let's go. لا سؤال ابريجيترز مدري شنو. anyway يا طويل العمر، يا طويل العمر، هذا يردنا 6 على مود يقوم يطلع لنا شو اسمه هذا الاخ الاخضر، هي emerald. هسه قريته قلت لكم والله كان خزيتنا سيف خزيتنا. anyway يا طويل العمر، بكل الطرق مالت anyway، بس انا ما اعرف ليش شي مرات ازرب باللغة الساسانية. يا سيف what the اللغة الساسانية؟ والله ما اعرف، طلعتها من قبل. تبي الصدق؟ مو مشكلة، روح. oh shit، come here baby، I kill you baby. okay، عادي عادي عادي. انه يا طويل العمر، على الاقل حرس من مالت الجزيرة. هسه اشك انه حيجيني من ورا. بس احنا ما نبي. okay، اثنين عندي، بس واحدة، بس واحدة. يلا، بين ما اروح اضبط روحي وارجع صار عندي. okay، انا 1 diamond على مود اطورها يطلع شو اسمه هذا. What the hell؟ What the hell، baby؟ okay، هيك احسن. okay، هسه بعد ما يصير لي على اي شيء، اي شيء، ناخذ هذا وبقى بس نطور دروعنا ودنيا. وهسه هاي تقوم يطلع لنا emerald. شوفوا يا شباب، يا طويل الامر والسلامة، اليوم نشتري دروع شسمه مؤقتة iron وناخذ وياها TNT. طبعا TNT يفيدنا، كلش يفيدك. okay، ناخذ TNT. TNT مثل ما شفت قبل شوية بالقوة. okay، لا يعني شباب، اتخيل انه واحد يجيني بس منين ما ادري. تخيلوا هسه يجين هاك، قمنا نصعد بس اندر سيف. انت شو شباب؟ okay، اذا تشوفون شغله بس اسوي، شنو السالفة؟ انقلبت حمامي. okay، اريد بس gold اية واحدة diamond اصنع سيف diamond، يا diamond iron. فا okay يا طويل العمر، ناخذ سيف iron وناخذ بلوكات يا طويل العمر والسلامة، ناخذ stack 16. okay، كفو، ونسوي بيها بعد. يلا، شلون ما كان، لا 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 لا، لان 16 طبعا. okay، عندي هسه هذا، نسوي لنا pickaxe stone ونسوي لنا فد شي بال iron. ما عندي اي شي بال iron نسويه. okay، صار عندنا 3 وانا احتاج 6 انا مود اسوي لي دروع. والله تصدقون، خليني اسوي TNT واروح على درع جون سينا. okay، خلينا نقتلهم اربعة اربعة. ايوه، نقدر نطول بها السيف. سيف سيف قوي ندعسهم به، وراح ادعس بالنص. تا جمعنا لهم هنا شوي هنا اسمه emerald. فيابس يبيس طبطبيس. فهنا عندنا واحدة نعوفها، وال emerald ما حد كان في النص، الحمد لله. okay، ما اريد هذا هيك، ابقيها هيك على مود، yep، على مود لا يلزمني مرقة سوى عبالك ماكل واوقع. والله كفو، بحد جاي الي emerald. الله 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 يا جمالك ابوي ابوي. okay، شوف شوف ال emerald كبير. هسه صار مديني اقدر اسوي لي دروع الماس. okay، shit shit shit، this is بسم الله. قوية. طبعا ال pink مضبط وضعي. منو بقي؟ لا تقولي انا وال pink. لا، ال red، انا ال red. okay، انا ال red، ال green وال pink. والله المعركة قوية لان ال pink مضبط روحه بكل شي واني يا طويل العمر ناخذ هذه، نجي نطور الدروع باثنين. okay، كفو. صدقون هسه انا بس اريد اشوف وضع ال pink، انا بدي اروح له لان ال green كلش ما يعني اصلا بدي اشوفه. okay، دي طلعنا منك emerald، فاحنا ناخذ 5. اوه اوه اوه، صار ويانا 7، وهذا الباقي ال gold اشتري به bow 12 و2، ومن هذا خليه 2 وبس. يا طويل العمر نروح ندلع يا ابوي، ان شاء الله ندعس دعس ما خيب ظنكم، وين الهياط لازم بشي زين. Okay، اوه، اروح على ال green، اروح على ال green احسن، لانه ما مضبط بيتي، وانا لسه راح اضبطها ب obsidian. بس تصدقون صراحة اذا انفجرت بيتي يكون ال game حلو الصراحة، يعني الحياة حلوة. Yep، لا، اول شغلة اذا انفجر بيتي احنا دعسنا كم ناس وما شايفني، ما شايفني، ما شايفني، ما شايفني، ما شايفني، ما شايفني. Oh my gosh. ها هاي، شو تسوي الحين؟ ايش تسوي؟ عارف ال keyboard رايح، عارف الحاسب اقصد. وش تسوي؟ شو تسوي؟ قولي قولي، يلا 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 يلا، بلا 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 برا بر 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 قبل. لازم بسرعة ارجع، قد ما عندي سرعة ارجع ارجع ارجع، save، ارجع ارجع، يلا يلا يلا. ال green انتهوا، يعني اللي انا اللي ضربته. دا اشوف واحد. انا صار TN كم TNT ينهيني، بس انا ويا طويل الامر. صدق نسيت اقول لكم، يعني انتوا يعني ما يحتاج اقول لكم بعد، لازم تعطينا احلى like، يعني انا من نستمر بهاي السلسلة على ال multiplayer. صراحة اشوف دعم خرافي، تخيلوا شباب، مو بنص يوم، 6 ساعات وصلنا 16، لا 16 like، اخذ 12 like. كنت بيوم واحد اطلب منكم نوصل 15. Okay، ليش تشلب؟ Okay، ما اعرف ليش. Okay، ما اعرف ليش مرات تصير، ليش قلت الشات. ماما زمنها جاية جاية بعد شوية، جايبة العب وحاجات. لا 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 لا، اتمنى ما يجينا، اتمنى ما يجينا، اتمنى ما يجينا، اتمنى ما يجينا. اوه لا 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 لا، تو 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 تو. Shit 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 shit. تعال يا طويل العمر، come here my friend، come here my friend، I need you. وين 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 وينك؟ والله اني اجلدك. يا الله يا الله، بيقول لي هو هناك، فخلينا اختار ليه. طبعا ما اتوقع انه هاي صحيحة او خطأ، ف يلا خلينا اروح ادعسه ونهيج من مع الام ام شكلك ذاكي. يو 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 يا بيس يا بيس يا بيس، موت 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 موت. GG يا عيال، GG. والله الصراحة كان game حلو، ما اقدر يعني اتعير هاي اني فزت، فبس اتمنى يعجبكم الفيديو، اتمنى انك ما تنسى تضغط like و subscribe. فبس اتمنى يعجبكم هذا دعش لعيونكم، صراحة اول game اصوره. Yep، بس ما قلت لكم المقاطع هاي كلش حلوة، وان شاء الله اصور ويا، ما يعني ما العب وحدي، العب ويا كم واحد. فبس وصل هذا المقطع، نشوف نقدر بهذا المقطع نوصل 20 like. والله انكم قدها الصراحة، انتم قدها. اذا نوصل 20 like معناته نقدر بعد نوصل 25 like، 30 like. ف yep، اتمنى انك تنسى like لو بنوصل 20 like، نتعدى هذا الحاجز حتى لو ما وصلتوني. فالهدف المعين كلش كلش نريد 20، واللي يعني المقبول به 15. ويلا السلام عليكم.